حطيت الكندر بالفليفله. كنت عم صور مع دودي. طيب انا اليوم بدي اصور معك وبدي اقرا لك افكارك. okay. هذا ترند شفتيه؟ يعني على ال social media ولا لا. لا؟ بعدك ما حضرتيه؟ لا، يعني هي بعد خبرة زواج؟ هي لها trick، يعني بصير مثل السحر. جاهزة؟ okay يلا. okay، انت شو بتحبي تاكلي؟ كوسة بلبن. كوسة بلبن. okay، بدي اياكي تطوين، ساعديني. okay. okay، كوسة بلبن. لوين بتحسي حالك حتسافري؟ بحب روح على كوريا. على كوريا، حلو. هلا انا المفروض اكتب اللي انت بتقوليه. okay. okay، اللي انت بتفكري فيه يكون اصلا صار بايدك. okay فهمت. مزبوط؟ ايه. ولا لا؟ نسيت الترند انا. اللي انا بعرفه. لوين قلتي بتحبي تروحي؟ انا بدي اسوي ترندات، انا فاشل بالترندات، انا ما عادش بدي اعمل ترندات. خلص قلبي انا عم بضحك عليك، كنت عم بكتب اللي انت عم بتقولي، فهمتي؟ بس هو مش هيك. كيف الترند؟ واحد ما فهم ترند، ليه بده يعمله؟ ليه؟ قالوا عذبت حالي وقصت اوراق. صار له ساعة بيقصص.